Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعنا هذا دهان دوعلكم دهان هاديركم لا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش سوانكم كعامنكم عاد هنا مساهم نالنا ناي كل شيء عمد مستي نايز بيت سفنا أكالكم إنكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبروا لايكن شيرن غيركم تخصم عوون بخبرنا عدمكم سمعتنا بعركس هذه سبر زينا لنا سمعتي سبر زينا زي نباخاتكم كنبلينا كل سبب ما انت خصوم عجن بمغنياتهم بتاعم بزحات سمعتنا كمل علم ندوركم تايتا قبر هزخه انتاي تبهيلو تعدس وردنا مقالات يبهالله عياتون يبهالله عبي احمدون مجلس اوصي خمزي كوين قلم لنا لكم بزح تحطنا لهم نحنا انا مقاله دوينا حاتتنا نرنا سبر زينا زلنا بعلتنا زرخونا ايو بقطتا كاب مقاله مقاله من يزني ما حضرتنا ودو هو حتى سراوي تقراي نيو زملكتهم اكاد دويلنا حاتتنا لنا انت اي زلو بزعبات عدس وردم بزعبا عبي احمدم بزعبا ودو هو حتم انت كحسب له نسو قطتنا واخاتم كنا مسينا نزن زغصل 5 دقيقه ايو 8 دقيقه ون ملء يصنعكم من سمعتي كاون تحتي إنا نمصومو وديهم سمعوه هم تخلش عنا بلكم كعمة لايك غيركم سمعوه لايك انت غيركم هو كل هزمنا عمول عالم زلو ناوانا خاف زلول ازي نغر زي سمعو نخرقاقا مالتيو ازي نوالكم باركس حدا نرأيو عبي احمد هزي مجلس اوصي له مجلس اوصي زلو لك ني تادس ورده لك خمتا ناي ملو من يزبهال مجمريان تورر انت اللي تقراي تشيمو موصي زنبره بانقص بناي توكلت حزبنا ኢትዮጵያ ጌርካ ሽዑ ትግራይኮም ዝጊላ እያ በቃ ሸፊታ እያ ፈሪሶም እዮም ግዜያው መማሓደሪ ይኽን ሸምናሉ ኢና ተውሂሉ ናይ ውዕል ፕሪቶሪያ ምንም ተይተጠቀሰ ናይ ውድብ ሕወሓት ምንም ተይተጠቀሰ በአንቀጽ እዚ ናይ ኢትዮጵያ ተወከልት ህዝቢ ዘጽንዕዎ ተውሂሉ ተሸምናዩ ኢና ኢሉ ለጢፈሎ ኣብ ፌስቡክ ኣብ ዝተረጋገጸ እታ ሰማያ ብሉ ዝኾነት ድሕረ ሊእዋ ዝተረጋገጸ ናይ ዓብይ ኣሕመድ ፌስቡክ ተለጢፈሎ እዚ ዝተረጋገጸ ስለዚ ንሓደ ዓመት ኣናዊሖምልኹም ምዃኑ ኣረጋጊጸሎ ማለት እዩ ዓብይ ኣሕመድ ሓደ ናይ ዓብይ ኣሕመድ ገይርዎ ዘሎ ምክንያቱም ሸይምዎ ድዩ ኣይሾሞን ንክንደይ ግዜ እዩ ገለመለ ንዝብል ኣውዚ ተመለሰ ማለት እዩ تعبي زينا تعبي زي سبر زينا نقرأكم دلنا حنت بحنت غنم صينا مجرشة كلن مسمع حقن كتفلتوا وانهم تحدث ورا دخ عم مساسيو تا نعم ودع تا أوروبا لأن مقالة تمس غيرو هز مشت آتيلو بزلنا يعدي جنا قطر يدنيو هذا لقنا بتقرايجن موسي يزنيو سلازي عم مساسيو ناب مقالة عطيلو تحدث ورده ناب مقالة انت عطنتلو في ايربورت صنيحهم زي ما قصروا قلمة زبل بزوح ونزل ولالنا عنهم كوم مقبار عدلا يكونن مغنياتهم جيتاتشو نا حاديمو هذا تقراي ناب عندي سابا خيدون هالوه توم عزز تسراويتم يخون ودب حوحتم يخون عبيت عدم يخون انتا يبلو نيرهم كاب سلطان انتو وردون او عدم كوينم بسلامة وانت تقاليسهم مانم زأسرهم مانم زنقالات عمي مرخوون جيتاتشو حاديمو يقدي عدي سابا خيدا ينورون عدي سابا يستعملني عدي سابا يتسخرم تتدليو ገንዘብ ዝወሃበና ካብ ዓብይ ኣሕመድ ኣብ ኣዲስ ኣበባ እንተኸይደ ይኸይድኒ እምበር ብናይ ባዕሉ ጥፍኣትን ስሕተትን እዩ እምበር ኣብ መቐለ ተዝኸውን ነይሩ እውን ምንም ጉድኣት ኣይመወፅኸን ነይሩ እታ ስልጣኖ ይመቐፀለን ግን ኣብ መቐለ ግን ኮይኑ ተቐሚጡ ጻርቃንም ይኹን ንሱም ይኹን ክነብሩ ምኽኣሉ ነይሮም ዝብል ስለ ዝነበረ ህዝቢ እውን ኣድላይ ኮይኑ ስለ ዘይተረኸበ ንታደሰ ወረደ ናብ ገዝኡ ኣትዩ ኣሎ ታደሰ ወረደን እቶም ዝምልከቶም እውን يفلت يوم كم زمت كم بقى خابد دي ساعة اللعن تلونا جنب يوم يفلت يوم نيرم يفلت يوم زرزرين نقرأكم يفلت يوم نيرم سلازي كم زمت جنانا تلعلى نافتو من ناب ايربورت انتي اتو انتلو تحيزكا يمتس خمزلو انتس ببعلو انتس بخستاي بيتشا زملكو تأكل اب ناي ودبم يخون ناي سراوي تقرايم يخون يفلت خمز نورو ايو تنقير نازلو كلتا بولو اللي ناي تعدس ورده ناي عبي أحمد أب تقرأي زلوخه نمتعي مجلس زي وصود حوحات
ሰራዊት ትግራይ ንምንታይ መግለጽ ዘየውፅእ እናልኩም ከዓም ብዙሓት ተሓቱና ኣለኹም እዚ እውን ሓቲትና ኣለና መግለጽ ዘይተውፅኡ እንታይ ይኹን ኮይንኩም ወረዳታት መግለጽ ይውፅእ ኣለዋ ውዕል ፕሪቶሪያ ይኹን ግዝያዊ ምምሕዳር ይኹን ምንም ዘምፀልና ነገር የለን ሽግር ይምበር ሞት ይምበር ዝፈየደልና ነገር የለን ድሕሪ ህዚ ብቱ ህዝቢ ዝተመረጸ መስዋዕትነት ተኸፊሉ ኮሮና እንተይፈርሐ ህዝቢ ዝመረጾ ተወከልቲ ናምበረቦቶም መለሱ መንግስቲ ትግራይ ይጣያሽ ከም በሐድሽ ግዝያዊ ምምሕዳር እያድልየና ድዩ ኢሎም መግለጽ እናውፁ ንምንታይ ኢኹም ስኻትኩም ከመግለጽ ዘይተውፁ ኢልና እውን ሓቲትና ነርና መግለጺ ንዝኹለይ መልሲ ዝኸውን እዩ ህዝቢ መጨረሻ ክነግረኩም ተዳልየ ዝነኹ ሎማዓንቲ ክንደይ መዓልቲ እዩ ብሓበሻ ኣቆፃፅራ ብናይ ትግራይ ንበሎ እሞ ኣቆፃፅራ 30 እዩ ሎሚ እያ ናይ መጨረሻ ስልጣኑ ታደሰ ወረደ ክሻዕ ዛሎማዓንቲ መስያ እያ ዝኒሃ ህዚ ታ ስልጣኑ ትውዳእ እያ ዘላ ክሻዕ ፍርቂ ለይቲ ድዩ ዝቁፅር ብኢትዮጵያ ኣቆፃፅራ ብትግራይ ኣቆፃፅራ ወይ ከምዙ ናይ ዓለም ለኸ ወይስ ክሻዕ 12 ናይ ምሸት ድዩ ዝቁፅር ንስኻትኩም ንገሩን ንፅሓፉለይ ሰማዕቲ ግን ህዝ እንተስተወዲኣ እያ ብ12 ትውዳእ እንተኮይና ብቲ ናይ ኢትዮጵያ ብናይ ትግራይ ኣቆፃፅራ ተወዲኣ እያ ታ ስልጣኑ ሎማዓንቲ ህዚ እንተስ ከዓመ ክሻዕ ፍርቂ ለይቲ እንተኮይኑ ከዓመ ትበፅሐላ ትውዳእላ ማለት እዩ ግን ዝኾነ ኮይኑ تا معلت انت يتودأت مجلس خوص يتدلين تايد أي معزل أي خوص انت لكمني سلو خلو زي تسبر زينات هذا نقرأكم صباح زوص مجلس الله صباح بزملكو تأكل مجلس نسبينا انت يكونون خوص يون إلى منايم صباح تصبيو كل نجر تداليو توسينو تزراري منالو زتودأ نجر الله زتدالو نجر الله صباح خوص يو مجلسي إلى منالو سلازي نمنتاي خندي عمت هذا عوارس نحنت ليتي حدر نمل زبهال كي يخوننا نا أتم مزخخار صبغيو ونات المزرعة من داوم مولع عالم زلهم لا كلهم تزاربوا عميدي قريكم تزاربوا كجبر زلويلكم تأمنوا وتزاربوا نمنتاي زي ملكوتو جي اس تي اس زبال نهز منم نجر زي ملكوتو بدياسبرا ندياسبرا زلهم كتقصص دلي اتوزل قبر خيدان زبال سبعي ناي كنديا قبر هيوت ود حفتو يو كتفولتو وزلكم كنديا قبر هيوت بايزنيو ناي ايتيبيا تمرت منستر مكتل ناي برهانو نجا مكتل كوينو سرح زلو تمرت منستر ابدي سوا خيد زليو نو ود حفتو يو ابغا جرمن كوين هزي مس جي اس تي اس ون كمزي ولا ناي نمان ما يوكلن كلنا ابال كوينا ينيرنا عينا وصينا عينا كل استمهار مولع عالم زل يونير جي اس تي اس زوكلو على حدا يلن بعلو تسواي تراحيو تسواي كعام وغنتينت حيزو ندي سابانا تملالسه ناوكو ناب خنديا ناب جيتاچو ناب صارقان نا تراخبه زوعليو نا اوروبا انتخد انتلو نجيتاچوم يخون نصارقانم يخون نو انت يرخوو يملسون سلازي ማንም ዝውክል አይኮነን ሰብ ንሱ ማለት እዩ ግን ተዓብይ ሰበር ዜና ያው እዚ ጠጦኮ ብለየ ጽባሕ ንግሆ ተጸበዩ ዓብይ ዝኾነ መንጥ ነጥብ መቀየር ተዝኸውን እታ ትግርኛ እንደ ዝደል ዘለው መግለጽ ወጽ ጽባሕ መግለጺ ዓብይ መግለጽ ወጽ ምክንያቱም ህዝብና ከምዚ ኢሉ ክነብር ይኽእልን ህዝብና بزي مرح خنبر يخلن ህዝብና بمسلاني كمرح يخلن بمسلاني اي مرحن يليو لعل 1 مليون ህዝብና رغيفو زنيو تقاليسنا لينا احلفنا ينهبن عدنان حق منغستنان يلو يتقاليسو ابزي وصي حزنيو ري بيلو عام يدو طمزيزو دو افريكا وسيدو نعبي احمد زفرمو ስለዚህ እዚ ندحار نقدم زي يبل ودب حوحتم يخون سراوي تقرايم يخون مجلس نخوصو صباح نقوخ وصي لمن علو تزيو صيام عبي دفيت النقبر افتم بتقرايز النويم ابن تادس ورا دا يكونن ازي نوالكم باركس نهزو زي اهلا نخشى عزقص الجزي سلام دحانو على دحان هدرو